لو محتاج انك تتصدر نتائج البحث يبقى لازم يكون عندك اداة تقدر تساعدك في اختيار الكلمات المفتاحية. علشان كده جبت لكم النهارده اداة تيوب بادي برو الاصدار المدفوع، تقدر تستخدمها مجانا في اختيار الكلمات المفتاحية اللي تقدر تتصدر بيها. وكمان هيظهر لك دلوقتي فيديو في علامة الاي لاداة فيد اي كيو برو الاصدار المدفوع، تقدر برضك تستخدمها في اختيار الكلمات المفتاحية. بس كمل معانا الشرح الاخر علشان ما فيش حاجة تفوتك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم متابعينا الكرام؟ معاكم محمد الحجر من قناة شروحات اندرويد في فيديو جديد من سلسلة الربح من اليوتيوب. وفيديو النهاردة يا جماعة هو ازاي تحصل على اداة تيوب بادي برو الاصدار المدفوع مجانا. بس قبل ما ابدأ يا ريت كلنا نصلي على النبي في التعليقات وتدعمنا بلايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يصلك كل جديد. يلا بينا نخش في الشرح على طول عشان ما اطولش عليكم. اول حاجة هنعملها لازم نضيف الاداة للمتصفح بتاعنا. هنفتح المتصفح بتاعنا وهنبحث في جوجل على تيوب بادي. هيفتح معانا بالشكل ده كده. هنختار اول علامة بحث تظهر لنا. هتفتح معانا الصفحة دي بالشكل ده كده. هندخل فوق على كلمة ساين ان. هتفتح معانا الصفحة دي بالشكل ده كده. هنيجي على انستول فري اون كروم، يعني تسطيب اضافة الاداة الى كروم. هنضغط عليها هتفتح معانا الصفحة ديت. هيكون انت عندك ظاهر هنا اضافة الى كروم، انا جاي ازالة من كروم لان انا ضايفها. تمام. بعد ما هتصبر 5 ثواني وبعد ما تنزلها هتفتح الصفحة دي معاك من تاني. هنضغط على ساين ان. هتفتح معاك الصفحة بالشكل ده. هنعلم اول خيار وتاني خيار وهنضغط ساين ويز جوجل. هتفتح معانا الاداة بالشكل ده كده يا جماعة. كل اللي علينا ان احنا هنفتح اليوتيوب ونشوف الاداة انضافت ولا لا. تمام. هي طبعا الاداة هتكون انضافت بس محتاجة ان هي تتربط بالقناة، فهنربطها بالقناة. زي ما انتوا شفتوا الاداة فعلا انضافت اهيت. هنضغط على العلامة بتاعتها فوق كده علشان نسجل بالقناة، وهنعلم على الخيار ده وبعد كده هنضغط ساين ان ويز يوتيوب وهنديله الصلاحيات انه يفتح على القناة بتاعتنا. ما تخافوش يا جماعة، الاداة دي مضمونة 100%، ما تشضر القناة في اي شيء يعني. بعد كده هيفتح معانا اليوتيوب بمرة تانية. وبكده احنا حصلنا على الاداة بالمجان، دي النسخة المجانية. عشان بقى ركز بقى في بقية الفيديو ده عشان تقدر تحصل على النسخة المدفوعة. كل اللي عليك ان انت هتضغط على الاداة من فوق كده. هيظهر معاك فيديو بالشكل ده كده. هنضغط على الفيديو تشغيل. Welcome to TubeBuddy. My name is Daniel and I have one mission here هنضغط today. على اعادة تحميل الصفحة من تاني وننتظر ثواني لحد ما تفتح. بعد كده هنضغط على الاداة تاني. هتفتح معانا بالشكل ده كده يا جماعة. كل اللي علينا ان انت هتنزل بالبكرة بتاع الماوس. هتتك هنا وتضغط بالبكرة بتاع الماوس وتنزل على رابع خيار اللي هو ريبورت وتضغط عليه. هيفتح معاك بالشكل ده كده يا جماعة. يفتح معاك الاداة. هو هنا دلوقتي بيقول لك انك تقدر تحصل على النسخة المدفوعة اللي هي برو لمدة 14 يوم مجاني. تمام. فاحنا هناخد النسخة لمدة 14 يوم، وكل ما تعوز الاداة هتعمل ايميل جديد وهتسطب بيه. بس هو ده الموضوع. وبكده تكون حصلت على الاداة زي ما انت عايز النسخة المدفوعة. اهو هنضغط عليها. تمام. هيسجل معانا زي ما انتوا شفتوا. بقت اداني صلاحية لمدة 14 يوم. خلص ال 14 يوم دولت واعمل ايميل تاني، وبكده تكون حصلت عليها بدون اي مشكلة.
وبكده نكون خلصنا شرح النهارده. يا ريت لو عجبك الفيديو تدعمنا بلايك وتشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. السلام.